الموسيقي الدولي الذي نظمه مسرح اسطنبولي تحت عنوان تحية لروح وديع الصافي وشحرور الصباح، وشارك فيها الفنان الهولندي نيك الذي قدم إيقاعات غربية، والفنان الليبي محمد رزق الله الذي قدم أغاني من التراث الليبي، والعازف اليمني محمد الهجري الذي قدم معزوفات على العود، وعدد من الفنانين اللبنانيين. وقد قدم منظم المهرجان المخرج قاسم اسطنبولي درع صوت لبنان إلى جورج وديع الصافي، ودرع شحرورة لبنان إلى كلودا عقل ابنة شقيقة المطربة الراحلة صباح.